وينك؟ والله وكسر الهاء كمان، إذا بدرى أو بسمع إنه صهرك مالك هو اللي مساوي هالمقلب فيني ما يلوم إلا حاله. وإذا بعرف إنه مالك له يد بهالموضوع من قريب أو بعيد، أنتم ما بتعرفوا شو بساوي. ولك أنا ما بينلعب معي، أنا ما بينمزح معي هيك مزحات بنوب بنوب بنوب، فهمتوا؟ شوفي شو بقى أبي؟ ما تردوا. فرطت الروحة. أنو روحة؟ روحة باريس. باريس؟ ليش مين رايح على باريس؟ ماما وبابا. امتى؟ وكيف؟ ماني دريان. ليش انت عايش معنا انت؟ انت خليك ببرامج الكمبيوتر تبعك، خليك عامل هالبيت اوتيل للمنامة وبس. شو القصة ماما؟ ماني فهمان شيء.